وجيتكم بال poulet farci اللي حتبهروا به اهلكم ولا ضيافكم في رمضان. اول حاجة بديت بها هي ال marinade تاعي اللي نخليكم التوابل اللي استعملتها فيه كامل تحت الفيديو بالتفصيل. بعد ما وجدت marinade حنبدا ندير saucer les cuisses تاعي. اذا ما عرفتوش تقدروا تقولوا الجزار هو اللي ينحي لكم العظم كي تشريو من عنده، وعندكم طيشوا هيك العظم لانه تقدروا ديروا به un fond blanc de poulet بنين بزاف. وبدوك راني نبدا نفتح ال poulet تاعي باش يجيني رقيق كي نجي mariner يتشرب ال marinade ويطيب مليح. وبالنسبة la farce تاع ال poulet تاعي درت هنا سلق وشامبينيون وبصل وزدت لهم كاس روز، نخليكم وصفه ثاني بالتفصيل تحت الفيديو. ودرك نبدا نشكل الدجاج تاعي اللي حنديرو بهذا الخيط تاع spécial تاع الطبخ، تلقاو عندي اللي يبيعوا لوازم الحلويات. شكلوه كيما راكم تشوفوا شكل كابويات وتربطوا الخيط مع بعضه. وفي بلاطو اللي كنت دهنته بشوية زبدة، درت شوية بصله بطاطا وحطيته ودهنته شوية من فوق ال marinade اللي بقات لي وشوية زبدة، وال marinade اللي بقات زدت لها فنجان ماء وحطيتها معاه. زدت ورقة كي الجبل والزعتر يمدوا بنا مش normal للدجاج. واكيد صور story انستغرامي. وهنا بعد ما طاب 50 دقيقة في ال four على 200 درجه وزدت حمرته شوية من فوق. اوه لازم تجربوه. سلام.